السلام عليكم اخوان اخواتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كل مرة كنبغي ندير محتوى في السوشيال ميديا كنلقى راسي كنعجز. علاش العجز؟ العجز ممكن لانه كنقول ما كاينش تفاعل، ممكن لان كاينه ظروف اخرى، ولكن هذا ما كيبررش بلي انا خصني ما نديرش محتوى. انا قررت في هذا 2025 نبقى ندير محتوى ان شاء الله الا قدرت كل نهار، sinon 3 المرات في السيمانة تقريبا راه كافيه. الحاجة الاخرى الاخوان هو اننا حنا راه بنادم، راه كل واحد عنده حوايج خصو يقضيهم في الحياة ديالو اليومية، وكل واحد عنده الظروف ديالو، ولكن هذا ما كبررش وما كيخليكش باش انك ما تخرجش دير داكشي اللي كتبغي دير ولا داكشي اللي كتحب دير. اللي مهم هو انك تحاول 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 تحاول. هاد الهضرة ماشي انا اول واحد غادي نقولها، وانما بزاف ملايين وملايير الناس قالوا هاد الهضرة قبل مني، وحتى انا قلتها قبل وعاوتاني غنعاودها. انا كنامن بهاد القضية هادي. شتي كتشبت في الحاجة اللي كتبغي، كون على بال باللي راك غتوصل بها ان شاء الله. انا عندي صحابي صغار مني وكبر مني bien sûr، هاد الدراري هادو صحابي تبارك الله عليهم وصلوا لانهم تشبتوا بديك الحاجة، وربما هذيك الحاجة نفسها كنت كندير حتى انايا، ولكن انا هذيك الحاجة خليتها وجيت ومشيت مع الحياة ومشيت مع الظروف ومشيت مع العالم ومع الفلوس والخدمة وهادي، ونسيت وخليت هذاك الشغف اللي كان عندي وهذيك الحاجة اللي كنت كنبغي نديرها، خليتها ما بقيتش كنديرها. donc الاخوان علاش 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 ما بقيتش كندير هذيك الحاجة؟ علاش ما بقيتش كندير ديك الحاجة الى يومنا هذا؟ علاش كنت كنقطعها وديما كنقطع وماشي غير كنت كنقطع، اللي اسوأ هو انني قطعتها واحد المدة وعاود رجعت دابا كندير. يعني هذيك الحاجة اللي كنتي كدير شحال هادي تشبت بها، او اللي كدير انت اليوم اللي باقي عندك 20 ولا اقل من 20 تشبت بديك الحاجة. والله العظيم نقولها لك تشبت بها، ما تقولش لا راه ما غاديش توصلني هاد القضية، راه والله اي حاجة كتعلمها الا غتوصلك. انا راه كي قلت لكم عندي صحابي وعندي مثال حر، نقدر ندير نهار تسولوني في les commentaires نحط لكم هاد المثال حر، وكنفتخر بهاد الاخوان هادو اللي وصلوا بهاد الحوايج اللي كنا كنديروهم مجموعين، وهما بقاو في هذيك الحوايج وبقاو كيديروا فيهم وكيبقاو كيتعلموا حتى وصلوا لواحد المستوى اللي كبير تبارك الله. راه شوف والله الا كلشي ممكن، راه باذن الله وبالجهود المجهودات اللي يقدر يديرهم الواحد هو كانسان راه يوصل لاي حاجة بغاها. وماشي انا اول واحد كنقول هذه الهضرة، non ماشي كنعاود نفس الحاجة، وانما هذه سنة الحياة، وانما الذكرى تنفع المؤمنين. هذا الشيء اللي كان الاخوان. يلا نمشيو في حالاتنا. عرفتي علاش الاخوان انا راجعي لل parc؟ بغيت نصور calme هادي حيتاش كاين ناس كيجريو، الناس كيديروا sport. ها هو الاخوان، هادشي اللي كان الاخوان في الفيديو ديال اليوم. المهم ان شاء الله نكون على حسن الظن ديالكم. كون هذا الفيديو اول فيديو غنديرو في 2025، وان شاء الله في هذا 2025 نقلع فيديوهات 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 باش ان شاء الله توصلوني المليون. علاش لا 10 المليون. يلا تبارك الله عليكم، السلام عليكم. حاكونين غين.